لاعب عراقي عنده ثلاث طاقات فوق ال90، افضل مهاجم باللعبة وباسيا كلها، ويقدر ينافس لاعبين ابيكات بالطاقات وبالاداء بداخل الملعب. تخيل هاي الطاقات مال سون اللي يعتبروها افضل مهاجم باسيا، وهاي الطاقات مال لاعبنا العراقي اللي كلنا نقدر نجيبه. تشوف شلون متفوق عليها بالطاقات وفارق كبير مو بسيط. فيعني لاعبنا العراقي هو افضل مهاجم باسيا مو سون. فهسه تعالوا خلينا نشوف شنو سالفته وشلون نقدر نجيبه. بس قبل ما نبدي، استلم الفائز بذاك الفيديو الحساب وهاي الصورة المصداقيه، وبهذا الفيديو حيفوز واحد ثاني منكم بهذا الحساب اللي بالصوره. فاللي يحب يشارك ويفوز يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم، وهاي دخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. بالبداية اللاعب مهند علي كاظم عراقي، وحتى نجيبه نخلي فلتر جنسية المنطقة اسيا ونختار العراق، وراح يطلع لنا اول واحد وسعره 9800 GP فقط. طبعا هاي تطويرته ويوصل rate 86، وانت بس شوف لي طاقات full من كل النواحي، وانا جربته هواي ايام بال division واقيمه 9 من 10 بدون اي مبالغه. فيلا روح اشتريه وجربه وارجع اعطيني تقييمك اليه.